السلام عليكم الفلاون عسلامة انا على شاني ديال الاستهام ان شاء الله يقليكم يكل بخير. فوالا مي لا بروميير فوا زوري من لاشاني وندينيغ ان شاء الله ابوني مغورس وتاكتيفي من لاكلوش هكا باش يكون تلحقنتي كل لي نوتيفيكاسيون ديك نتخدم مسي خدمه دي يومين غوسات الكروكي يعني القطوي نسنيثي كل يعني ان قطو تري فاسيل اكي تخدميون يعني لي سوزيس القهوه كوم جا واحد لي زانغريديون تورا دي بور لا روسيت دو حوايج غادي يسحيغ عندي يعني دون ان ريسيبيون صغير 3 تملالين واحد اون بانسي سال صغير ديال زست تشينا في اقلا يعني كتشينا بغي غاد على الزست تشينا زعما ما تعلم القاروس ني غتعلم لافاني تو سامبلومون ذي صغير الكاس نسكر نكي كاسيه ترفاد 150 مليلتر هذا حوايج غادي نكاس الزيت وهذا حوايج لا لوفر شيميك انفيرون كن 10 غرام واحد لا فارين بيان سور باش تجمع لا باتينو دايا السميرة يعني الكاسين واحد تملالية وتخلط غا كيس الفوي يعني فتح حوايج مع الباتور جوست هكا كنسوفوس نخلط غا شويه يعني محوس هاك السكرني شغل يبدا يفسي تورا دايما خلطة السكرني انه واحد تملالية فوالا هذا نوغ الكاس نيا الزيت ونكملها توجور اكايا التخليطه امي داينيكش مزيتني يعني واحد ملاليني د السكرنيا دايدا غنسوهو راه الزيت ديال تشينا فوالا كني ودنيغ يعني ميم با 30 مينوت تسوجد داك الحاجه القهوه كاين تمديت نيا القهوه الصباح يعني لا روسيت سهل فوالا السياره سكشمغي كلاكيه يعني زيتنا كاين مليح يعني قبل ما هذا الدوغ هذا نوغ الفرينينو فوالا وتورا هذا نوغ الفرينينو واحد سمسون تنيا دايدا الفرينه بيان سور على حسب يعني لا كونتيتي تخدمها من يعني انت ملالين واحد الزيت كي كي لا بروميير فوا دخلت على كيس وزح يعني ساس الفوي ومن بعد على انا جمعت السفوس دايكني ودنيا على غكن انفيرون 10 غرام كان لا بيان سور هي لازم دعم تسوي غربل شوف فوالا كيف هذايا انا الخلطه هكا سوفوس فوالا هذا نوع الفرينه امي داين يعني اوفيغ تفغي داك اون بات يعني تجمع هكايا فوالا كي دايرين نخدم يعني جمعوا
لاباتينو راني غاسل الفرينه داين يعني تفريده كاين بات بيان سور غاتلي يعني تكولي شويه كيفاش نتاع الماء تخرج مليح. ومن كذا غندير بيان سور الماء ببر الخدمه يعني شعل غاسل الفورينو باش يحمو. فوالا هذه سايق بلاطو يتكشم مع الفور بيان سور. هذه على راس البابي كويسون زعما الماء تاع المعني بلاطو يكون كان شويه الزيت تخدم بديس. فوالا هذه ثلاث ضغطور لاباتينو اون دو. فوالا هذه مزجم شويه تكولي داين كي على غسل زوح كان كاين الزيت يعني فوسيو ماشي الزمرغ يعني تيتفاصونيا. لكن مدينا كي انا على كسنات تخويزين. بيان سور داي ليبيسور واحد يعني طول الناس كل يوم اللي على مشي يبغى. يعني السيارة تدعم الكليكية ليون القيس. فوالا ترى هذه متقاطعة يعني لا تخبيزينية دي سعر شويه القهوه كنت خاطر ما يعني كيعلق شويه نسكافيه. دي سعر جون دوف هذا يعني القهويه ثملل الدنيا نير جون دوف يعني باش تقيميه ريحاني نتملالين زيت زعما من بعد نتخمم شويه نويفكي نير شويه الخل داكن. فوالا وداغن باش يكون تفك يعني لا كولور العاليه. فوالا ودهنو هكايا ودمين الكاطوينو. هكا بدينا كي الفور شعل ديجا باش يحمو. الكاطو يثير الفور كاع طومبيراتور 180 الشعل غير كسر يعني انفيرون كيني 15 مينوت ومن بعد تعاود الشعل غادي مساون باش هذيك ملادي ودي حمر مساون. فوالا يعني ان شاء الله يكون تعجب لا فيديو هي وان شاء الله هذا نتبارطاجي من الشان هي كي يعني باش لا لونكا بيلي يعني تنسهرها يعني ولاش لي الشان بزاف لستقبيليت. فوالا هكايا وثورة ديالي كما تفرشيت وهذا على هكايا يعني باش السماره دي ودقي ما كاينش على مكان الطابق. فوالا لكن يوم دنيا هنيه راه الفور ودم العقاضي يوم بعد ان شاء الله. فوالا ثي الكاطوينو الدورة دي مثل تفاغ الفور بيان سور غتجي غادي سميت يعني قبل ما تكوبير لازم تجي شويه ديال سميت هكا باش كتفتو ثاره. تورا داي ميتجا الكاطوينو يسمات شويه دايد مع داك اون بلونش اثن بدير الطوغ كازيس هكذا دي مرسان يعني غادي يتمان. فوالا الكاطو اذا راني توسن يعني تسدكيه ديت مانكا ديك ملانكا شويه. فوالا كي الموسينو ديا الموسن يعني نتماشرت ثايا مشي ديت فا يعني فريمون يعني هو تري بيان. فوالا كي نكمل اضغطوغيك يعني الكاطوينو ودمنا قاعديكم ما شاء الله. فوالا ثي الكروكينو كنت خضرهم يزمارتيكل ديتمان بيان سور ثلاثة تاعقين تمرين تعلم يعني كونتيتي العاليه اكني ودنيغ يعني ستان كاتو كي تمزيز القهوه فريمون بنينيث اثايا وداغن كنت خدم يعني لزاستنين تشينا يفردكن وريحانس فريمون يعني تخلف كذا كم ضبطو هكا يعني باش تزرم مشي موك. فوالا ثايا مشي موك فريمون يفسد خفيفيت يعني ان شاء الله لا روسيت ويسي تعجبكم وان شاء الله تجربوا لا روسيتيه وكم تعجبوا ان شاء الله. تورا دشا وندي نعطيكم صحه متقيم مدين لا فين دا فيديو ان شاء الله تجي غيكم لهنا نلاقى ان شاء الله على بروشين فيديو.